حمص حي الوعر 28/7/2014. عربات الشركة تقوم باستهداف الحي بشكل مباشر. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الله أكبر. حسبي الله ونعم الوكيل. حمص حي الوعر، عربات الشركة تقوم باستهداف منازل المدنيين بشكل مباشر. الله أكثر من عربة شركة كما نشاهد.